סוגיית ההצבעה לכנסת של פלסטין ומזרחי המדינה מעוררת בקרבה מלא מתחים, קונפליקטים ואף אמביוולנטיות. יצאתי רחוב על מנת לפגוש ולשוחח עם בני עמי לאור האיחוד ואולי הפילוג של המפלגות הערביות. נאזם מע הליכוד, נתניהו, נעם. Don't miss our content. Subscribe to our YouTube channel and press the bell for live updates. ليه الليكود؟ ايه الليكود بلا يحسن مش من اليوم من زمان نعم نعم شو السبب انه تحس انه السبب انه الليكود بيحكي غفشي انا بدي انتخب لانه هاي الدوله بتمثلني شو لو انتخب شو اسمه اذا اجتمع كل الاحزاب الاسلاميه مع بعض الاحزاب العربيه بصوت لا مش مصوت انا مش راح انتخب لانه بينفعونيش اعضاء الكنيسه كلياتهم ليش المهمه مش مهمه بالنسبه لي ليش مش مهم لانه مش مسوين شيء يعني في بلاي فاهم لانه ابن عرب بنقول خلينا نصوت له مشان يطلع حسه يعني مزبوط شوي يصير هيك يعني يدافع عنا هو بدافع عنا كذب يعني هو فاهم كيف اما هاي الديوان اللي ماشي بالدولة هاي التلبيوت اللي شان اولخت لبخيروت لكنيست هي اخزفه من هالدبر شلو برور واخزفه من افتخوت شلو قيمو عندي خيبه امل من اعضاء الكنيست العرب بكل ما يخص بعمليات القتل قتل بشكل عام وقتل النساء بشكل خاص كنت بتوقع من اعضاء الكنيست انه يلاقوا حلول جذريه بتخص هاي المواضيع صار لنا سنين اللي في كتير ملفات اللي هي مسكرة مغلقة أو ولا واحد بيعرف عنها ولا إشي والوضع كل يوم بيسيء من سيء لأسوأ كل يوم بنسمع امرأة قتلت كل يوم بنسمع شاب قتل وفيش حل بالنسبة لهذا الموضوع بالنظر ما في أي جدوى التمثيل العربي مش كافي بالكنيسة إله جدوى سطحية يعني مش هالقد يعني مهم جدا جدا يعني منلاحظ هدم البيوت اللي بتصير بالمجتمع العربي فيش حدا بيسأل عنها انت بتيجي عضو الكنيسة بعد خراب مالطة زي ما بقولوا بتوقف وضد القرارات التعسفية طب وين من الأول ليه ما علشتش الموقف من الأول حركة السير هاي أهم شيء مدينة مثل مدينة الناصر أكبر بلد عربي فيش فيها تحنا مركزية للبساط في أهمية لوجود أعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي على أساس أنه هم من الوحيدين اللي بيوصلوا صوت الجماهير الفلسطينية العربية بالداخل من الناحية الثانية بكفيش هذا الإشي إحنا بنتوقع من أعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي هم من أنه يحلوا قضايا اللي هي لها علاقة بالمجتمع العربي الفلسطيني بالداخل أنا أخبرت مشي دقوا لخنوخ شلانو مشي دقوا התרבות אצלנו יש כל כך הרבה רציחות וכל כך הרבה דברים שהם פוגעים בנו פשוט מאוד ואנחנו מקווים שהם יתעוררו קצת ויסטו קצת מהמסלול שלהם הלא מועיל לנו كلهم مسؤولين عن هاي الشغلة فإذا كنت أنت حابب تكون يعني مسؤول وراعي على المجتمع لازم تقدم لازم تبادر فهاي كلها مفروضة לציבור הפלסטיני היום בתוך ישראל יש דרישה מאוד ברורה שהייצוג הערבי בכנסת יצליח להגיע להישגים חברתיים פוליטיים משמעותיים הקשורים לחייו. שאלה נשאלת האם נציגיו יצליחו להקשיב לכל המוכזב הזה ויוכלו להציע תוכנית פעולה פוליטית העונה על צרכיו. יצליחו לעשות יא ג'מאעה, ביי.